مساء الخير، مساء المحبة، سعادة، أمل، تفاؤل على كل من يشاهدنا. تحياتي لكم، إن شاء الله القادم أجمل. ضيف الحلقة اليوم ضيف مختلف، فنان مشهور جدا، معروف جدا هنا في إقليم كردستان ومعروف على مستوى العراق أكيد. فإحنا اليوم حابين نحاوره، ولكن أنا محتار أحاوره باللغة الكردية أم اللغة العربية. مساء الورد، نورتنا. أم كاتب مساء الخير كاك نزار الغالي حبيبي. الله يخليك. ميرا علي، مساء الورد. مساء النور، اهلا وسهلا بك حبيبي كاك نزار. نورتنا وشرفتنا. الله يخليك، تشرفت فيكم والله وتشرف برامجكم الحلو. الله ان شاء الله يخليك. دائما تكونوا على توفق اكثر ان شاء الله. امين. ام كاتب باش كاك ميرا ام كاتيتو باش كاك نزار زور سباس بو جنابت. خوش حال بوم كاتوم بيني منيش خوش حال ترم. كردية كان باشا من اطوال باشا مكردي بصاكام كرديك زور باشا. اي شون شي تشينيا وشي جنابت. دنقت زور خوشتو زور سباس بو جنابت. من زورتم خوشويه سباس بو تو ببروجرام جوانكت. ما مصطال الكود زهير مخوشويه زور تيكا ما مصطال الكود باشا. باشا الحمد لله. برسيارك هي تو همو جار لقل ما مصطال الكود زاهرة بينم ايه دينا لشوية جار هل دينا لقل ما مصطال الكود زاهر بو استدينا لشوية تو برادر ما مصطال الكود دينا لشوية عقدارني ماما هيتش شون بالراب ما مصطال نالي في دينا لشوية بولا قالي نافي من لقت له ما مصاب برسيارناكم كشي لقلتها فلان كازلك شويه. بس يعني اوناكم هندي شت هي بس يار دينا ناكي تلفوناكي بو دينا ناي دينا تولا شوي بولا قال ما مصطاني لا من بهيش شويك من يعني دائما هروابوا اتوانا بلم همو بين يان هي هردوكيان اقداري هيش تجني بالرابكه نيا اللي بري من ليرنا ابو مفتريك نالي تو نالي بو انا بالرابكه اقداري يعني اقداري هيش تجني قاعد اقول له انه انت مع الملحن الكبير الكردي هالكوت زاهر في اربيل هالكوت ليش مو دينا المطربه الكرديه دينا المعروفه دينا ليش مو سويه؟ يقول انا ما اعرف صراحه ما اعرف يعني ما عندي اي علم بالموضوع. لو تعرفوا ما تحكي. لا لو اعرف احكي. ضامن تشي علينا؟ لا بالعكس، لا لو اعرف شو راح اقول لكم اياه، بس بصراحه ما اعرف يعني حتى ما يعني دينا مو صديقتك، دينا برادر تونيا مو صديقتك؟ اشوف ترى انا اولا ما عندي اصدقاء صراحه. ليش؟ يعني كل الفنانين اعرفهم أي. يعني يعرفوني واعرفهم كفنانين مثلا، لكن احيانا اذا اشوف اي فنان أي. او اي صديق كفنان مثلا اشوف مكان اسلم عليه. لكن زين ليش اغلب الفنانين يقولون مثل جنابك انه احنا ما عندنا اصدقاء؟ شو انتم اغلب الفنانين ما عندكم صداقات؟ لا اشوف ترى الصداقه غير شكل. انت ما عندك اصدقاء؟ انا الصديق كل يوم وياي ما عندك؟ نطلع. لا هاي ما بس عندي. عندك صديقات؟ حتى صديقات ما عندي صراحه. انا ما احتاج صديقات لانه انا شخص متزوج وعندي عائله. يعني زوجتك مو صديقتك؟ لا هي شريكة حياتي، هاي اغلى من كل شيء. اها طبعا. كم مره خنتها؟ انا ما الخيانه للرجل بالنسبه لي إيه؟ وجهه نظري إيه؟ يعني ما اعرف الرجل اذا خان نفسه وخان حياته وخان مبدأه وخان اخلاقه هاي الشله كبيره وخان تربيته وخان شخصيته. اوف طبعا. عندنا ايش نموذج احنا شباب؟ انت هيجي؟ انا هيك بالنسبه لي انا صار لي والله اللي يقول هيجي خوفك من اللي يقول هيجي يكون خطر. لا بالعكس، اقسم انك انت خطر. لا اقول لك كان نزار الغالي شوف الحياه ما تسوى انه الواحد يخون عائلته، يخون بيته، الله يخون عليك. زوجته، يخون اولاده. شو تقول للرجل الخاين بما انك انت وقلت لك الرجل اللي يخون اول شيء يخون نفسه. اها. ويخون كل مبادئه صراحه بحياته. يا سلام. فهذا راح يكون اخطر شيء. اوكي ممكن تتزوج على زوجتك؟ انا حياتي الزواج مو خيانه صح؟ والله حلله. الزواج الله حلل، لكن تتزوج شلون؟ عليها؟ هاي بيها قوانين وتفاصيل. مو انت بسهوله تجي تحكي لي تقول لي انا اتزوج الثاني، ليش؟ شنو اسبابك تريد تتزوج؟ اوكي راح يدوخنا هيك. اوكي ما حسيت. لكن انا مثلا وجهه نظري وتفكيري بالحياه. أي. الانسان يولد مره، زين، يجي مره على الحياه، اوكي، ويتزوج مره، خلاص، ويموت مره. يموت مره. ايوه هاي خلاص ان شاء الله. غني لي اغنيه بالكرديه خلي اترجمها انا للجمهور ولا المخرج يترجمها ما يعرفوها. اي اغنيه تريد؟ كيفك؟ اقدر اطلب طلب؟ اي تفضل. من زور عبد القهار زاخوي خوش مويه. اي منش خوش من طبعا. عبد القهار زاخوي زور من عبد القهار زور خوش اوي. خوش اوي. من عبد القهار خوش اوي. من عبد القهار زور خوش اوي. خوش اوي. ايه اوكي. دنقي زور خوشه طبعا. جاويك تشاكا
حلو شاكا. من اوكي زوت شاكا اما يلا عبد القهار زاخو غني لنا له. اوكي ماما عبد القهار هو دربندكي جوريا اكيد صلاو رزقي تايبت. اوجه تحيه للفنان الكبير طبعا والاستاذ الفنان عبد القاهر زاخوي، احلى فنان واحلى صوت واحلى ويمكن نمبر 1 صراحه، هو نمبر 1 طبعا. عبد القهار زاخوي نمبر 1. اي هو النمبر 1 صراحه زور خوشا الصوت كل شيء يعني ما يتكرر بالحياه، وكشخصيه كانسان وطيبه ويعني كل شيء صراحه. يلا بوي دي احلى اغنيه اللي انا احبها اوكي، واكثر المرات اغنيها حتى باللايفات لما افتح البث مساء، كل يوم مساء انا موجود بالبث، يطلبون مني حتى الناس اللي حتى مو اكرات، احيانا هم مشاهديني هوايه يعني يلا. مثلا يقعدون ويشوفون اللايفات فيطلبوها مني هاي الاغنيه. يلا دل من مريه جينا من طريق سبشتيتا يرى من أبجيان بوتشية أفعامر بوتشية دل من مرية جينا من طريق سبشتيتا يرى من أبجيان بوتشية أفعامر بوتشية تنبي دلباري ورجت من بوتشنا برشافت من نبي جينا من مرنا أبينا توكر دريايك ببنا. يا سلام عاش صوتك حبيبي، كان صوت جميل واحساس شكرا اجمل. ان شاء الله تكون بخير وبصحه وبسلامه. اشوفك متواجد على التيك توك هالايام تعمل بث مباشر، هل صح. التيك توك ممكن ان يحرق الفنان؟ يكون عنده ظهور هوايه على التيك توك ويحكي هذا وجامل هذا، لو يبتعد الفنان ما يطلع لقاءاته هوايه، يبتعد عن التيك توك، ممكن افضل لو اني شوف ترك تخالف وجهه نظري انت؟ اوكي اولا شوف اي سوشيال ميديا تستعملها بشكل انه يضرك راح يكون سبب يسبب لك مشاكل بحياتك ويخليك انت تبتعد، لانه هاي راح تكون شغله لك مو حلوه. زين. يعني انت شلون راح تستعمل هذا شلون تتعامل مع التيك توك؟ زين. يعني خلينا نقول التيك توك، نعوف الوسائل الثانيه. التيك توك انا لما افتح اللايف كل يوم اني مثل ما يقولون كل يوم عندي بروجرام زين بالتيك توك، اعرف شلون اتصرف، اعرف شلون اتعامل مع الناس، واعرف الناس شو تحب. زين. وانت بكل مجالات بالحياه لازم تحترم نفسك، اذا سواء كنت فنان شخص عادي او فنان او ممثل او اي شيء مثلا. فانا كفنان بالتيك توك لما افتح اللايف عندي تعامل خاص مع الناس، واحترم الناس واحترم نفسي واحترم فني، والناس تحبني بهاي الطريقه اللي انا اتعامل وياهم. زين. وما اطلع مع الناس هوايه صراحه يعني كشخص معينين. ايش قد التيك توك يضيف لك وايش قد ياخذ منك؟ التيك توك ما ماخذ مني شيء صراحه. ضايف لك فلوس بفلوس باري هي يعني تيك توك باريدا؟ هو بيها طبعا، يعني انت يجيك الدعم، لكن صراحه انا ما اطلع تحديات مع احد. احيانا اطلع تحديات هيك قليله، مثلا مره مرتين مع اصدقائي، مثلا اكو اصدقائي موجودين يعني مصاري صديقي وقريب مني نطلع مع بعض كل يوم. قبل كانت الناس تسوي حفلات حتى تجيب فلوس، هسه قاموا يسوون حفلات على التيك توك حتى ياخذون فلوس ويربحون وتحديات. اصلا الفنان يسترزق من التيك توك، ياخذ فلوسه من التيك توك. صح، اكو ناس هوايه تاخذ يعني مبالغ جدا كبيره. اي طبعا. لكن انا صراحه مثل ما قلت لك انا افتح اللايف. بعض من يقول انه ما تبقى هيبه للفنان اذا على طول يتواجد على التيك توك، وين خصوصيته؟ انت شلون غامض اريد يلا نشوفه، ناخذ صوره وياه نحكي وياه، احنا 24 ساعه نشوفه باللايف. وين ظلت الهيبه؟ طارت الكشخه. اوكي لا مو هيك. قلت لك انت شلون تتعامل ويا الناس، حتى لو يشوفك كل يوم. افتح التيك توك اشوفك، افتح السناب اشوفك، افتح اليوتيوب اشوفك، اعمل شوف انت شلون تتعامل ويا الناس. شلون تتعامل ويا الناس؟ يعني شوف ترى الناس دائما احنا كاكرات عندنا فت طبيعه، يعني احنا نحب الناس، نحب الشخص اللي اول شيء يحترم نفسه.
اول شيء نحب هذا الشيء اللي لا مو احنا. وثانيا اكو بعض الاساليب اللي الناس اللي اكو بعض الناس يسووها بالتيك توك مثلا او بعض التصرفات زين بالتيك توك، هذا يسبب لهم مشاكل ويخليهم الناس تكرههم. اوكي زين. قبل نروح للسؤال الثاني، بو تو عمار دناشن بتيك توك هردوكتان بو عمار كوفي لتيك توك بث مباشره كاتوش بث مباشره كي بو احسها كم بين ثانيه تو عمار كوفي. لا بالعكس عمار كوفي لا احنا عندنا احنا اصدقاء. كردي جواب ده اوكي باش رفيقين برادرين هيك شيء غنيه بلام الشوازي لايفكاني او جوازه لقل اواني من بو لايفكاني شي او لقل كومله كزدرك كومله بشتيان هي لقليان من ازاني شونا من داومنا كردوا هيك كاتك بمنو بيمنو تو عمر بابيك ودركوين واوج ديوتو اقلوتي اتياديكي هسه هي بونا خو سبع عربي طبعا قلت ما تطلع انت وعمار كوفي سويه. اذا هو انا ما طلبت منه ولا مره ولا يوم ما بعث له صراحه. اكو صداقه بينك وبينه؟ اي طبعا مو احنا من زمان اصدقاء. احس ماكو غيره بيناتكم ابد؟ شوف ترى انت في يوم صرحت قلت انا صوتي اجمل من صوت عمار الكوفي. لا انا ما قلت صوتي اجمل من صوت عمار الكوفي في برنامج يبلي. لا انا ما قلت لك. ليش قلت؟ قلت لك اكو بعض القصايد اي اللي انا مغنيها عمار ما مغنيها. ما يقدر؟ لا مو ما يقدر. شلون صوت حلو وعنده امكانيه ومغني اغاني حلوه. اوكي لا لكن اكو قصايد اللي انا مغنيها هو ما مغنيها صراحه. غني لي اغنيه اليوم للمشاهدين تقول انا اليوم الفنان الكردي مير علي متمكن، صوتي قوي، عربي جميل، احساسي اجمل. اين سحب اغنيه اقوى شيء بالكردي لو بالعربي؟ كيفك تريد بالعربي؟ تقدر؟ ليش لا طبعا. يلا يا ريت فنان كردي يغنينا بالعربي صوت جميل. ليش لا؟ زين تريد مصري لو عراقي؟ اللي يلوق لصوتك. انا ما عندي مشكله. اوكي راح اغني لك اياه بالطرب الاصلي. غنيت ناظم غزالي؟ غنيت طبعا. تسمع شيء الناظم بصوتك؟ لو عندك شيء احلى ما اعرف. كيفك ما عندي مشكله. تريد اغني لك ناظم، تريد اغني لك ام كلثوم، تريد اغني لك عبد الوهاب، ما عندي مشكله. لي اغنيه تلوق لصوتك وتظهر بامكانياتك. شوف ترى انا مثل ما قلت لك انا اغني بالعراقي هي اللهجه العراقيه راح اغني بها، والمصري اغني، لبناني اغني، ما عندي مشكله. كيفك غني اللي تحبها بس صوتك يكون بها قوي، بها هيك طبقات عاليه. قول لي عمل لك ايه قلبي اللي انت نسيه، قول لي عمل لك ايه قلبي اللي انت نسيه، وانت الغالي عليه قول لي العين في العين وانت ولا داري بحالي، الله تباهين قلبي والفكر اللي دام، العين في العين وانت ولا داري بحالي، الله تباهين وانت. الله. غني لي ناظم غزالي. عندك عيرتني بالشيب وهو قارو بما انه انت مشيبه اليوم. خلي عيرني بالشيب هواي الناس. خلاص اللي اغني لك يا غير شيء. يلا اذا ما تريدني قول ليش تضم عليا، ندري. اذا ما تريدني قول ليش تضم عليا، ترى انت تصير مسؤول اذا شي صار بيا، دقول لي في قلبك ايش ضام، ليش تعيرني بوهام، دقول لي بقلبك ايش ضام، ليش تعيشني بوهام، كل شي ولا احس تلعب عليا، كل شي ولا احس تلعب عليا. ما شاء الله صوت جميل. احسنت. ليش ما شاركت
بارب ايدل مثل ما عمار كوفي شاركت، ليش ما شاركت؟ ايش عجب؟ صراحة البروجرامات اللي صارت بالوطن العربي مثل ستار اكاديمي وارب ايدل وذا فويس، انا ياما فتح لي مجال وش اسمه اشارك بهيك برنامج، لكن انا اولا سوبر ستار كردستان 2008. طيب زين، انا معك وانت فزت. الحمد لله، لكن شفت يعني مو خوف، لكن شفت البرنامج، لا هي صراحة عبارة هاي اذا تشوف اللجنة، هاي اللجنة قاعدة هي صراحة القرار مو بيدهم، لا بيد من القرار تطلع من غير مش خليه يطلع من غير من، احنا اي واحد يطلع منا القرار احنا رايحين وياه. ادري لكن ما يطلع مو راح اشارك. شوف مثل برواز حسين من شاركت بعرب ايدل اخذت شهرة عربية كبيرة. صح، تحياتي لبرواز حسين، الصوت المهم والجميل، ليش ما شاركت؟ صراحة قلت لك يعني فتح لي مجالات هواية صراحة، خفت بس مو خوف، لا والله مو خوف، مو خوف لا ابدا. انا صراحة بمجالي كفن كفنان بحياتي ما خفت من ليش؟ لكن ما اعرف، ما ادري، يمكن اتذكر بوقته، لا بوقته صراحة 2014 كان الموسم الخامس اتذكر، صارت البرنامج، انا حبيت اشارك، لكن صارت هاي الاحداث مال داعش وهاي المشاكل اللي صارت بالعراق، وصراحه فوقعت الاقتصاد بشكل عام. نعم. وهذا كان، وهاي البروجرام كان يراد لها شخص لما يعني يدعمك ودعم قوي لما تكون بهذا البرنامج. اوكي. فما صراحه ليش مش لو يكون اللي نسخه ثانيه تشارك جديده اليوم مثل ذا فويس تشارك بيه؟ والله شوف كاك نزار، انا اشوفها بالنسبه لي هسه مو حلوه اروح اشارك بهالبرنامج، لاني انا صراحه عندي تجربه حوالي 19 سنه بمجال الفن. اوكي. انا اقدر بنفسي اوسع المجال كفن، اوسعها اكثر واقدمها اجمل للناس. يعني هسه اكو اعمال انا اذا اقدمها ان شاء الله باللهجه العراقيه وباللغه العربيه بشكل عام يعني، وبتشارك مع شعراء. تحب تتعامل مع من الملحنين العراقيين؟ يعني شوف انا صراحه استاذ الكود ما شاء الله ملحن لي هواي الحان حلوه، لكن تحياتي للملحن الكردي الكبير طبعا اكو هواي ملحنين انا صراحه احب اتعامل وياهم، مثل يعني علي صابر ما شاء الله، الاستاذ علي صابر، والفنان والاستاذ نسيت اسمه صراحه، هم جانا بالاستديو ويا نصرة البدر. العفو طبعا ابو مهيمن، اعتذر صراحه نسيت الاسم. نصرة البدر ما شاء الله الفنان نصرة البدر هو عنده الحان حلوه، تابع الحانه؟ طبعا، واغاني حلوه صراحه، اغاني حلوه نصرة البدر. اي والله. اي. عنده احلى سنين حلوه سمعتها؟ احلى سنين حبيتها مع الاستاذ الفنان الغالي الله يطول بعمره سعد بن جابر. هاي الاغنيه له صراحه، سعد بن جابر مغنيه من زمان، بس لما غناها ويا الاستاذ صارت الاغنيه اجمل. اي نصرة البدر ضاف لها الاغنيه، وهو لما غناها. لا هالاغنيه جديده، الميالي كاتبها ترى، مو قديمه يمكن. ياهو احلى سنين ذيك سنين راحت، لا جديده، ضياء كاتبها والحان نصرة البدر. لا بلي وعيونك والله. لا والله لا مو كبر. ذيك الطيور اللي ما ردت لهلنا، ذيك اغنيه ثانيه بس مجوز حافظها؟ لا والله ما حافظها. حلوه الاغنيه، انا حبيتها من غناها مع نصرة البدر بالجديد، هسه كانوا بحفله. اوكي هسه غنوها مع بعض، وشفت استاذ نصرة شلون يعني حاول انه يذكر الاستاذ سعدون جابر. ايوه. تحياتي لسعدون جابر، فنان اكيد هو كبير، وكان نصرة معاه اداء كل شيء على المسرح، رغم انه هو يعني مسكين نسى وما بيش كلنا ننسى، بس نصرة كان راقي وياه ورائع. تحب تاخذ من نصرة البدر لحن ان شاء الله؟ يعني صراحه من استاذ نصرة البدر احبه ان شاء الله. ابو مهيمن ما ان شاء الله. والميالي دائما هم يمكم بالاستوديو. اي طبعا هو زارنا وشرفنا بالاستوديو وصورت وياه صراحه. نعم. وكانت يوم حلو صراحه، ويا استاذ ضياء الميالي كان ويانا، والشاعر العراقي الجميل الاحساس الغالي صراحه. تحياتي له. منو اهم صوت اليوم باقليم كردستان من الاصوات النسائيه؟ شوف ترى منو النمبر 1 عندكم؟ لا احنا اذا تحكي على نمبر 1 يعني الفنانه الكبيره، الفنانه ليلى فريقي هي من اجمل الاصوات كفنانه كرديه صراحه. فنانه جميله. فنانه جميله أكيد. ومسيره الفنيه يعني صار يعني اكثر من 30 سنه. خوش زور
طبعا. ولا ننسى الله يرحمه مرزيه كمان اختها. اكيد الله يرحمه. وكثير من الفنانين، لكن انا ليلى فريقي نمبر 1 عندي صراحه. نمبر 1 ليلى فريقي كفنان الاكراد. بيز احترامي هي ابو تبقى بطوز بكو تخصكم قال لي دنجي كيزور خوش يا اخوي. دنجي كيزور تايبتي سندريلا شاشي كردي. اها اكيد صحيح، تحياتي لها. ايتر نمبر 2 تشيد وليلى فريقي يعني زورا بس من ليلى فريقي هلا بجيرم كي كم پرواز حسين. انا پرواز خان هنربندێکی چاکە پرواز خان دەنگێکی خۆشی احساسێکی جوانی هەیە. سلااو ڕێزیشم بۆ لۆکە ناوی یان چی بووستە خۆی جارە ناوی لۆکە بۆ ئێستا ناوی شانازە. شاناز زاهیر بەزای چۆنە ئوساندەزار شوف كلهم ما شاء الله اصواتهم حلوه يعني هميان صوتيان خوشه. اي انا قاعد اسال حتى ترجمانيا للمشاهدين اقول لهم شنو احلى صوت؟ قال لي فريقي احلى صوت، ومن ثم برواز حسين حتى ترجم لكم. المخرج يقول يحتاج لنا مترجم، يا المخرج لا يحتاج مترجم. يقول شنو احلى صوت كردي؟ قال لي فريقي احلى صوت، ومن ثم وبس. قلت له زين وبرواز حسين قال صوته حلو برواز حسين. قلت له واحساسها جميل وانسانه طيبه جدا صراحه. انا اترجم بسرعه. اي القادم ان شاء الله يكون اجمل عليك حبيبي. ناخذ لنا فاصل، ومن بعد الفاصل نتواصل. تسمح لنا ناخذ فاصل؟ طبعا تفضل. خليكم ويانا حياكم الله. رجعنا لكم من بعد الفاصل. كاكا ميرا علي حبيبي. نورت وشرفت حبيبي كاكا. ام كاتب باش زور سباس. زور سباس. شنو رايك بصوت لمياء جمال نجمة ذا فويس؟ لمياء صوت اي راقي وجميل واحساس وطرب. صوت وهي مطربة تطرب الاسماع. شوف كاك نزار خليني اوصف لك صوت لمياء. لمياء من الاصوات اللي انا ما سمعتها حتى بالوطن العربي صراحه. اوف، هي صوت لمياء ما موجود حتى بالوطن العربي. راح اقول لك، هي غنت من اصعب الاغاني للذكرى الفنان الراحل. هي حب لها يوم ليك ويوم عليك. يعني غنت وحياتي عنك، يوم ليك ويوم عليك. اي وحياتي عندك. غنت لتايتانيك ما شاء الله. غنت غني فرنسي وايطالي وانجليش. عملتوا ديو مع بعض انت وياها؟ طبعا غنينا اغاني حلوه مع بعض. حلو. غنينا اغنيه مع بعض للسيده ام كلثوم. ما شاء الله. لا اريد فيديو كليب يعني سويه. عندنا هاي الفيديو اللي سويناها طبعا بالاستوديو، صورناها ونزلناها على اليوتيوب ما شاء الله. حلو. لا اريد اغنيه يعني كاتبها كاتب جديد وملحن جديد، يعني اغنيه هاي ان شاء الله فريش. هاي ان شاء الله. اي ان شاء الله راح على القادم راح نسوي ديو حلو ان شاء الله مع بعض. يمكن نغنيها بالعربي والكردي، ويمكن بالكردي راح تكون، او تكون كلها بالعربي ما اعرف ان شاء الله. حسب الاجواء راح تكون. لكن مثل ما قلت لك صوتها تغني حتى بالكردي. غنت بالكردي ما شاء الله. نعرف صح. يعني كلامها واضح، النطق الحرف واضحه جيد. يعني انا كشخص كردي لما اسمعها افهمها زين خلاص. حلو. نطقها حلو ما شاء الله، وشخصيتها وحبابه وما شاء الله من اجمل الاصوات، والله يوفقها يا رب. ودائما انا احب لمياء تكون دائما ويانا، واكثر الحفلات الايفنتات او الحفلات اللي احنا نسويها حتى يعني اربيل دهوك. زوجتك ما تغار من لمياء؟ زوجتك ما تغار من لمياء عليه؟ لا بالعكس. لانه لمياء عندها شخصيه جدا حبابه وطيبه وما شاء الله. تحياتي لها. يعني قمه الاخلاق والادب. أكيد. هاي جدا حلو اللسان عندها. هاي غني لي اغنيه بالكردي ليلى. تشاو جوانا ليلى. انا احب هاي الاغنيه. بس مو هاي الاغنيه. ارجوك غني لي اياها. ام قرانيه بومنه. تشاو جوانا ليلى بوتو مردم ليلى. تشاو جوانا ليلى بوتو مردم ليلى. خانو مانا ليلى. تشاو جوانا ليلى ليلى هي امشو زستانه بفر لك كولانا. مشو زستانه بفر لك كولانا. ياري من زور جوانا. تشاو جوانا ليلى هي ليلى ملبوبا كان كليلة شوان كان. ليلى ملبوبا كان كليلة شوان كان. دردي من درمان كان. تشاو جوانا ليلى هي وهاي الاغنيه الكرديه. تشاو جوانا ليلى بوتو مردم ليلى. ليلى تشيا امي بظالم. ليلى
ها شوف كاك نزار، هاي الاغنيه تراثيه صراحه كرديه. حتى كاظم غنى لليلى انا وليلى، مو هاي الاغنيه مشهوره، اشهر اغنيه. الكرد تغني لليلى، العرب تغني لليلى، ليلى انت شنو اكو اثنين منو؟ اغنيتين احنا كالاكراد إيه؟ نقول حتى بالعالم مشهور. ماكو سلمى، سميره، اميره، لحظه اقول لك مثلا لمياء، صباح غنوا. خلي افهمك اياها. تشاوج وانا ليلى هاي اولا. ايه. والثاني هاي نرقص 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 رجواني. اي غادي غني. المخرج يحق على المخرج. ايه. هاي نرقص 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 رجواني. هاي نرقص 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 سر كل بريفاني. نرقص بريفاني سر كل بريفاني. ما ناسيها صراحة. تمام. نرقص بريفاني. هاي الأغنية مشهورة صراحة. وصلت. بس ليلى أخذت الساحة. ليلى صح، ليلى أغنية حتى الفنان الكردي والكبير ما شاء الله، الفنان شوان برور حتى هو مغنيها. ايه. جميلة. حافظ شيء لناصر الرزازي؟ أنا أحبه من ناصر الرزازي زوخو شوي بلام أمين جيجنيتشي نوروز سلطة زي نوروز هاتوا جيجنيتشي. هاي مال حسن زيرك. حسن زيرك. عارف حسن زيرك، غني حسن زيرك بعدين جاي ناصر الرزازي. حسن زيرك عنده أغاني حلوة صراحة. أنا من نوروز. نوروز روي سلطة زي سلطة زي نوروز هاتوا. حلو. كل 21/3 اي طبعا عيد النوروز. احنا نحتفل دائما بهذا اليوم. صح. ونشوف هنا في اقليم كردستان اهلنا واحبائنا. بس هالسنه ماكو. حلو. هالسنه نوروز ماكو. 11/3 راح تكون اول يوم شهر رمضان. نعم. حلو هذه الاغنيه. ناصر الرزازي. ناصر الرزازي عنده اغاني حلوه، لكن هاي الاغنيه جدا انا احبها. شو تقول؟ شاري خميم ميني يا ميخان بليتشي. شاري خميم ميني يا ميخان بليتشي. بودار دوا مينام قرب ايرمان بليتشي. بودر دوا مينام قرب اروان بليتشي. شاري خميم ميني يا ميخان بليتشي. شاري خميم ميني يا ميخان بليتشي. بودر دوا مينام قرب ايمان بليتشي. بودر دوا مينام قرب ايمان بليتشي. عاش صوتك. انت تغني مطرب لهواي ناس، منو تحب يغني لك إلك؟ صراحة هواي غنوا من أغاني صراحة. اوكي. ببروجرامات. لكن اللي غناها حلو فنان وشخص جدا احبه، هاوكار سابير. نعم. اللي صار سوبر ستار ببرنامج استوديو النجوم بقناة كردستان تي في. اوكي. اكو اغنية من اغاني غناها جدا حلو، وصراحة واعطاها احساس حلو، فعجبني لما غناها. شنو نحكي عن المقامات الغناء الكردي؟ يختلف عنا شنو؟ يعني اختلف نفس الشيء يعني ما اعرف. يعني شوف ترى المقامات نفس المقامات، نفس الشيء. يعني اذا اللي موجود بكبيات كحجاز كالسيقه كنهاون، لكن بعض المقامات مثلا مقام تشوارقا او مثلا اصل المقامات مو من ايران؟ ايرانيه؟ لا مثل الرست لا يعني الرست هو حتى العرب وحتى الاكراد وحتى راست يعني عدل يعني لا هو المقام راست مثلا اصلا حغني لك مقام راست، خلي اغنيها بالمايك. اوكي. شويك نبوك لخوما صجار اشتمنك توا لا مستترم قوشي الله ضليت نشكين هذا بيات عيون القلب سهرانة ما
بدنا نمشي. شنو يعني شلون الفرق؟ يعني لا إحنا في ما فرق. نعرف. شوف شنو راست يعني شنو بيات ربع؟ راح اقول لك يعني شنو؟ المقام الراست هي المقام الوحيد اللي هي اكثر طربي واكثر الفن. ام كلثوم، عبد الوهاب مثلا، هم دائما يغنون الراست. الراست هي مقام احنا نقول له هو ملك المقامات، هي البيات. ملك المقامات هي المقام بيات. لكن الراست هي المقام الطربي اللي اكثر الفنانين يحبوها وصعب. مو كل واحد يقدر يغنيها صراحه. ايقاعاتك وايقاع هيوه، تعرف الهيوه؟ هاي لا الهيوه غير مو ايقاع. احكي لي الهيوه شنو هو الهيوه؟ الهيوه صراحه انا مو من اختصاصي صراحه، وما مغنيها وما ليش عجب؟ يمكن مو قلت لك يعني مو ما يلوق لي او مو ما اعرف. انت كنت بلجنه تحكيم بعيد عن شخصيه نوعيه الغنائي. انا انت كنت بلجنه تحكيم اي كردستان ستار، صح؟ انت كنت 2006 يمكن. شو وقت فزت؟ لا ب 2007 فزت. زين. والله كم سنه جيت بلجنه التحكيم؟ يعني من 2007 شلون صرت؟ و23 او شلون بو؟ يعني شوف ترى انا انت برنامج بيه فايز نجم، ترى 5 سنوات تصير انت مو 5 سنوات يا 5 سنوات. انت رايك لو جد 2007 وجد و23 جد كم سنه؟ تقريبا 7 ما اعرف احسب بايخ. هاي 10 وهناك 16 يا 16 تقريبا 17 سنه 18 سنه. ما مصال الكوت يطلع لي معلومه بالغلط. الكوت اول قال لي صار هنا بعدين صار هنا ثاني بعرف. المهم شلون ايش قال لك؟ قال لي هنا صار بلجنه كان فاز نمبر 1 صح بعدين صار بس يمكن قال لي 5 سنوات لو انا فاهم غلط. لا انت يابا 2007 و23 يا 5 سنوات والله عبالي 5. اعتذر. اذا 2007 يعني كان البروجرام ايش قد ب 2012. اي دايخ هذه العاد. اوكي طيب معلومه غلط. لو دايخ ما جبتها صح. المهم بس شوف انا بهذا حلو كنت باللجنه. اوكي خلي اقول اشرح لك اياه. اولا انا فزت بهذه البرنامج، طلعت من هذا البرنامج انا واخذت اللقب. انا من اجيت على البروجرام وصرت لجنه بالبروجرام حبيت اكون ظهر او مساعده للاشخاص اللي يقدمون على هذا البرنامج. زين. واكون دائما شخص قريب منهم واساعدهم وانطيهم نصائح. بعد موسم ان شاء الله في موسم الثاني. اتمنى يكون موسم موجود موسم الثاني ان شاء الله عن قريب راح تكون موجود بيه انت. طبعا مصطى موجود طبعا وهو رئيس اللجنه. رئيس مصطى جيبني اني اكون عريف حفل فد ليله ضروري. طبعا راح تكون عريف. عبد القهار موجود طبعا. الاستاذ عبد القهار زاخوي بدونه ما راح يكون البرنامج. حلو. يعني الاستاذ الكود والاستاذ عبد القهار زاخوي يعني راح يكونوا هم الاثنين الاشخاص اللي موجودين اكيد على راس البروجرام. هو خوش ملحن ما مصال الكود كلش احبه اني. حبيبي كاغ نزار. هذا من طيبك كردستان، من طيبه قلبك واخلاقك الحلوه. هو كلش الكود زهير ماركه حقيقيه في اقليم كردستان حقيقه، واضاف للفن الكردي شيء الكثير. طيب هسه شو نسوي؟ احكي لي نكته. النكتات ما نكتات انا ما اعرف. لا تحكي لي عن النكت. الله عليك. لا ما احب النكات انا شخص جدا يابس. انت يابس. اوكي زين. خالي شعر. الشعر يمكن ما حافظها زين او يمكن ناسيها لكن اقرا لك يا اللي اعرفها. نعم. احبك جدا واعرف اني اعيش بمنفى وانت بمنفى وبيني وبينك ريح وغيم وبرق وثلج ورعد ونار. اي. واعرف ان الوصول لعينك لحظه خليني اكملها. اوكي. واعرف ان الوصول لعينيك وهم واعرف ان الوصول الى شفتيك انتحار ويسعدني ان امزق نفسي لاجلك ايتها الغاليه ولو خيروني لكررت حبك لمره ثانيه اياما حميتك بالصبر من قطرات المطر اياما حميتك بالصبر. وهاي ما ذكرها لكن صراحه احبك جدا جدا واعرف. يابا ليش تورطني هاي؟ ترى هاي صعبه بس والله كنت حافظها. ردوا لي الشباب. لا يعني لكن هواش تعرف القصائد لكن صراحه ناسيها وهاي من اجمل القصائد اللي احبها صراحه. حلو. زين لو يخيروك اي يقول لك تعمل ديو مع كاظم الساهر وماجد المهندس ومهند محسن وحاتم العراقي، تختار منهم؟
ماجد المهندس طبعا. يعني الله عليك. شوف اوقف ماجد، قلت لك كاظم الساهر، ماجد المهندس، مهند محسن حاتم العراقي، اختار ماجد المهندس طبعا. يا سلام. شوف راح اقول لك ليش اختاريت البرنس الغناء العربي؟ ليش يعني بالكردي بو اختاريته؟ ليش بو اختاريته؟ شوف كاميرا دي قصر كدي بلا فيهم. انا من صغري احب صوت الفنان احنا بقليب كردستاني متون عليه الكرد ماجد المهندس. هسه انا احكي لك على نفسي، جمهوره كبير. انا من صغير احب اغاني كاظم الساهر، اول اغنيه اللي حفظتها مدرسه الحب. زين، كيديو ليش تغني مع ماجد؟ اختارت ماجد ما اختارت كاظم. كاظم يمكن بعيد عني ك نوعة الغناء او نوعة الاختيارات، وهو لكن يعني القيصر يعني اكيد هو ما يحتاج قيصر خلاص. طبعا. ليش اختارت البرنس؟ ماجد انا احب الاحساس، احب اغاني اللي بيها احساس اكثر. ماجد قمة الإحساس، قمة الإحساس طبعا. الفنان ماجد المهندس قمة الإحساس، وصراحة أغاني حلوة وياما أنا أغني أغاني ماجد، وياما أغنيها بحفلات وحتى بالبث، يعني يطلبوها مني كل يوم كل يوم كل يوم. وأقول لك الأغنية المفضلة اللي يطلبوها مني أنا بلياك، يطلبوها مني هواية. حلو. وحتى أنا حنيت، والله وحشني موت، ما نسينا، يعني كثير من اغاني. فنان هناك في اقليم كردستان معروف، فنان الكردي ميرا علي، انت نجم كبير هنا في الاقليم، ويسمع ماجد المهندس ويحب البرنس وحافظ اغاني، هذا الشيء يفرحنا احنا. انا جدا احب صوته، ومن هسه مو هسه، يعني من اول البوم اللي طلع 2007 اللي غنى. توجه رساله لماجد المهندس بالكردي، خليها ترجمها. بالكردي تريد له؟ خليه يحكي بالعربي. لا بالكردي اول مره يملوا، خليه حتى الجمهور الكردي يعرف انه طبعا. ليرة وميصة ورزقي تايبت بو هنرمندي بناو بانكي عرب وبرنسسي غناية عربي. هنرمند ماجد المهندس كفنان كي زور تايبت لا يخوم ولا هموما كليرة لكردستان كاتوان بلام جوغريكي زوري هي ودنگێکی زۆر تایبەت هەیە، گۆرانەکانی زۆر خۆشن، ئەغانی حلوەی حەڵ من زۆربەی کات گۆرانەکانی لە ئاهەنگەکان و لە حەفلەکان و لە زۆربەی شوێنان کە يقول حفلات يغني ماجد دائما داوم لي كان يطلبون اغاني ماجد له. وهاي بالكردي خليني احكيها بالعربي. يعني اوجه تحيه للفنان وبرنسس الغناء العربي الفنان ماجد المهندس. أنا بالنسبة لي الصوت من أجمل الأصوات، وإحساس صراحة راقي، يعني مو بس يعني راقي، يعني يابا يقتل الواحد لما يسمع، يابا يقتل الواحد صراحة يعني إحساس قوي جدا. واختياراته راقية وصحيحة. غني لي لماجد المهندس بصوتك، الفنان الكردي ميرا علي يغني لماجد المهندس برنس الغناء العربي. أنا بلياك إذا رمش هيلك تنزل ألف دمعة، وإذا تنفس بدونك أحس وياك نفس وجعك. أنا بلياك إذا رمش هيلك تنزل ألف دمعة، وإذا تنفس بدونك أحس وياك نفس وجعك. هذا أنا حالي صار من تمو يمي، حسيت ضيم الكون مخبوط ويا دمي. يا أغلى ما عندي مليت أنا لوحدي، كنت بحلم فزيت والحلم شي رجعك. يا أغلى ما عندي مليت أنا لوحدي، كنت بحلم فزيت والحلم شي رجعك. الله، عاش صوتك وعاش إحساسك. البرنس يستاهل إنه أنت تغني له. هنا في إقليم كردستان الشعب الكردي كثير يحبون ماجد المهندس، وتحياتي كذلك للأستاذ فاق حسن مع البرنس، هو على طول ويكتب اغاني جميله صراحه، شاعر مبدع ومخرج مبدع. اريدك تنطيني فت فاصله. تفضل. يعني انا صراحه اللي اعرفه فايق حسن يكتب كلمات، يعني قصايد جدا حلوه. يعني هوايه
اكثر الاغاني اللي الناس تحبه. إيه. واستاذ فايق حسن اللي كاتبها صحيح. ماجد اجمل اغاني ماجد كاتبهن فاق صح حسن. صح اجمل الاغاني، وكذلك هو مخرج جميل، تحياتي له. جميل انت والله متابع كذلك، حتى تعرف الاستاذ فاق حسن يعني جميل، تابع الفن العربي وفنان كردي يعني، فشي يفرح مو بس مو يسعدنا. بس يعني انا بس يسعدنا، مو بس يعني انا حتى اقول لك متابع الفنانين القدماء العظماء اللي مثل ام كلثوم وناظم الغزالي مثلا، خلينا نقول استاذ ناظم الغزالي الله يرحمه كفنان كبير ومسيرته الفنيه ما شاء الله. بالعراق استاذ ناظم، ودول عربيه مثلا حتى ام كلثوم، عبد الوهاب، صحيح. فريد الاطرش، عبد الحليم، متابعهم كلهم انت؟ زين كلهم صراحه. احكينا عن قبل لا اختم، احكينا عن البرامج الكرديه، شنو عندكم برامج كرديه مشهوره؟ البرامج فنيه اجتماعيه، شنو من المقدمات من عندكم مشهوره كلش؟ يعني عندنا الاعلاميه والاخت العزيزه افين اسو ما شاء الله، من اقدم الاشخاص الاعلاميات افين اسو صار لها تقريبا زمن يعني بالإعلام. اكثر من حوالي 20 سنه هي بمجال الاعلام باش وموفقه ما شاء الله. دقيق بيدا فيهم. تفضل. من عاجزم لافين اسو بو انا اقول لك بو توزي بكردي يخصكم انت انا ترجم بكردي، لا بكردي بلي حتى تفتهم. يلا. افين اسو فتره ابتعدت عن برنامج فكريك افين اسو. اوكي انت احكي بالعربي انا حتى بكردي فكريك افين اسو ما قدمت برنامج. زين اوكي بلي بكردي انشي الله يفتريك افين اسو بروجرامي نكرت اوكي دول من كي درتشم من كي برنامج هبو درتشم عليهم افين كوا من حزم لافين اسو اعلاميه زور مشهوره. ايه وتويتي حسب كدو كوا افين اسو من حسب دويكي افين اسو هاد دوسيه صال اوكي برنامج كرد نيوت بانا زال الفارس بانجشتي توي نكر يعني بانجشتي توي نكر بو بروجرام بو افين اسو افين خان بو واتكرد افين خان او نزار من بلا بي شوار حلقه بينش حلقه من درج عليهم افين لشويه من متابعه افين اسو ابي افين قريتوها اوكي افين قراوه اوكي دوسي حلقه شوار بينش عليهم كي نزار وراه باشا رقم بلي بي نزار الفارس بلي بكردي انه هو ما محتاج اعرف لكن كدعم الاثنين بلي نزار الفارس كاسم اعلامي اكيد معروف بالعراق الصوت العربي هاي ترجم لي اياها لها الله هاتش انا من خوم بيوسين بشهورات نيه كسكي ديارم لنا وطني عربي لكن وطن عربي بس موضوع كلير اويا كحب خوشويستي الريزك ودربريكم بو وبلي من قد نموتوا بكسوا كان هي كحسب كنت جارك لبروجرام اكيد بلي من قد نموتوا باعلاميه كوا انه من بهيج بلام خوشويستي بلام بيم خوش بو كلا خاتو افينا دركم من عاجزم كاك نزار انا راح اتصل بيها وراح احكي وياها. حياتي كاك بلند قرايبهم كاك بلند. راح احكي وياه. انا زعلان. كاك نزار انا راح احكي ويا افين خان مباشرا. من لقى افين خان برا بالتليفون قصي لقى لكم او بيامي تو بي اجينم وضل نيابه بياما كانت زور بجواني اقاتو بانقش تكريج نامتر اوكي بلام بس عليه من بياما كيتو الله يوفقها بس بلي بي اخوا الله يوفقها بس انا عاجز بو خوشي ويستلم بي كثير وتنبيت افيلا شوي كي افين هات عليهم كي اللي نزال فارس حسب كده مثلا بانجشت كقدانشن بيك وقصب كان بروجرامك كان تحياتي لها بس او افين خان هو صلاو رزقي تايبتي بطل. شكرا القادم ان شاء الله اجمل. غنيت انت لشخصيات سياسيه كثيره نعم رؤساء دول صح ذكرني لمحمد بن سلمان محمد بن زايد ولصلاح الدين الايوبي سعيد النورسي سيدنا امام علي رضي الله عنه الامام علي عليه السلام كذلك انت انشدت شخصيات كثيره سياسيه صح. ودينيه. اليوم لو نختمها اقول لك على الشيخ محمود لا ننسى الشيخ محمود كذلك غنيت له اقل من اولمبياد. خلينا نختم وغنيت الزعيم الكردي مال مصطفى البرزاني يا اخي. لا مصطفى غنيت له طبعا هذا من اعز واهم وهذا الزعيم الكردي اللي اعتز به واتشرف فيها كتاريخا. يعني اذا احكي لك على تاريخ الفني اللي انا قدمته من خلال 19 سنه اهم واقوى واعز عمل عندي هو هذا العمل. ولا مصطفى زعيم كردي كبير طبعا. معروف بالعراق وبالعالم وطبعا ولا تنسى حتى غني للرئيس لا انا جاك واحده امي جورانيك علي بي امرو وكاك مسعود البرزاني للسيد مسعود ايش تهدي له؟ غني لي له.
شوف ترى الآن كفنان إذا أغني 1000 مرة للرئيس الله يطول بعمره يا ربي، الله يطول عمره. يعني كاك مسعود ما يصل، لأنه أنا هذا الحب اللي أنا عنده له صراحة الكبير. طبعا هو صراحة هو زعيم الأمة. نعم. وإحنا نقول بكردي بابلم باوشي نتوي كردة. جنابي سروق بارزاني باوشي نتوي كمانا، باوشي نشتيمان مانا، أو تاجي سر مانا، أو رابر مانا، أو أتوانا بلم تشتري همو شهر بارشي كردستانا. وجودي أو لولاتا لهر شهر بارشي كردستانا وكو بيموتي تشتريكا هر هموی کو کردوتو لجیر یک چتر. جميل گورانی علی بو کاک اختیفا شون او بو من جگای شرفی که من بتوانم آخر ناکری من استا ناکری نو نابیت لبروی اگر من گورانیک بو جنابی سروق بلن او ابي من دانشم زور بير كموا يعني خليه يحكي بالعربي مسعود البرزاني، ولكن يحتاج اغنيه خاصه بمقدر مو بس اغنيه خاصه، هاي يحتاج لها اوقات شهور حتى انت يعني تختار كاغنيه تليق بي. طبعا يعني صراحه هاي مو سهله، هاي يعني اقول لك اصعب عمل راح تكون بحياتك. انت ملتقي بيه بالحقيقه كاك مسعود؟ نعم. الوجه اللي وجه شفته؟ نعم طبعا. لك صوره معه لو ما صورت وياه؟ عندي صور مع كثير من المسؤولين ورؤساء. مع طبعا مع جناب الرئيس طبعا عندي صوره بس انا صراحه ما احب انزل الصور او انشرها صراحه، هاي اعتز بها كارشيف عندي. حلو ارشيف عندك يعني مع جناب الرئيس كاك مسعود، مع سيد نتشرفان الرئيس الاقليم كردستان، اكيد تحياتي مع كاك مسرور كمان نفس الشيء، يعني كثير من الرؤساء يعني، لكن انا كارشيف احب اعتز بيه احتفظ بيه عندي. نختم باغنيه لزكريا حافظه زكريا. بو بشيماني تولد داري بيبي تشينجي اشو ازاري بو بشيماني تولد داري بيبي تشينجي اشو ازاري كتو دلدا ضلك تاسان زور ضلني يابا دود للسوتن استنشلب هايشي نخوانا ترسي بزيت ناي بخوشاويستي تو پشیمانی هر پشیمان باش او بفر بسکو دل بگریانی تکوا و روژی دگریتوا شیتو سوتاوی عشقی جاران تکوا و روژی دگریتوا شيتو سوتاوي عشقي جاران. زور خوش ابو زكريا لشويا زكريا وليرة عمي بيبينم والله كان عمي رسمك ورق زكريا لشويا فتريكي زور نازم حزم ليتي زور هو نرمنديكي اتوانم بلم لسر اسي كردستانا يعني من الساعه ربم قولاني زكريا حفظ كرده بو فشيماني ناد بين مروجي قولاني كثير احبه حياتي له. طبعا اغاني حلوه وصراحه هو مقدم اغاني اعمال جدا حلوه و يعني اقول لك صار شخص مهم. تحياتي لازم اكتب عندي نص دقيقه ظل. شكرا نورتني مير علي حبيبي. الفنان الكردي الجميل، صوت مهم انت. تسلم. شكل جميل ما شاء الله. القادم ان شاء الله اجمل. ايش تقول لجمهورك؟ لازم اختم بالكرديه بالعربي. طبعا كل احترامي وتقديري لكل جمهوري اللي يسمعوني كل يوم بالبثات بالتيك توك واللي بالحفلات طبعا. نعم. اتمنى اني دائما اكون عند حسن ظنهم واقدم لهم الاجمل ان شاء الله، والقادم راح يكون اجمل ان شاء الله. شكرا نورتني وشرفتني. حبيبي تحياتي لك. احبكم نزار الفارس. الى الملتقى. تحياتي.